ومعانا بذور الشيا اهي يا جماعه. هناخد معلقه واحده على كوبايه ميه ونقلبها كويس. لازم نقلبها كويس عشان ما ترقدش تحت، ونسيبها نص ساعه. وبعد ما سبتها نص ساعه هو ده شكلها. شايفين عملت طبقه جلتانيه جميله ازاي؟ ناكلها بقى وبالهنا والشفا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في احسن حال. ان شاء الله في الفيديو ده هكلمكم عن بذور الشيا باستفاضه، وان شاء الله مش هطول عليكم بالفيديو. الفيديو اللي فات اللي نزلته كلمتكم عن فوائدها، بس كان الفيديو عبارة عن كنت معلقة كتابة، ما كنتش بتكلم بصوتي وكان مختصر خالص. فانا حابة في الفيديو ده اكلمكم عنها باستفاضة لان فوائدها كتيرة جدا. وطبعا انا جايبة معلومات مش من عندي انا، من مصدر موثوق منه. قرأت عنها كتير وعرفت فوائدها كتيرة. وطبعا سألت دكتورة قريبتي واكدت لي الكلام ده. يعني انا يا جماعة ما بجيبش كلام من عندي. وطبعا انا ما بنزلش حاجة الا لما اكون واثقة فيها 100%، عشان دي طبعا امانة. وعشان ايه اللي ياخد الحاجة، لو حد جاب لي بذور الشيا بعد ما انا اتكلمت عنها في الفيديو وجبت معاه نتيجة كويسة يدعي لي. طبعا لازم الحاجة انزلها اكون واثقة فيها. وطبعا هوريكم في الفيديو ده ازاي احنا بنحضر بذور الشيا وازاي بناخدها. هي سهلة جدا وطعمها حلو. انا من الناس اللي كنت بخاف ان انا اخد بذور الشيا، كنت حاسه ان طعمها وحش، بس هي على فكره جميله. بذور الشيا غنيه بالكالسيوم والمغنيسيوم والفوسفور، وفيها حديد وفيها زنك وفيها فيتامين ب واحد وفيتامين ب اتنين اللي بيعالج السكر. بذور الشيا برضو غنيه بالاوميجا 3، وطبعا الاوميجا 3 دي بتساعد على تحسين الذكاء والقدرات الذهنيه. وفيها مضادات أكسدة كتير جدا، ومضادات الأكسدة دي بتمنع تكون السرطانات وبتحسن عضلة القلب وبتقلل الكوليسترول الضار في الدم. بذور الشيا غنية بالألياف اللي بتدوب في المية، ودي حاجة كويسة لأنها لما بتنزل الأمعاء بتنشط البكتيريا النافعة اللي في الأمعاء، وبالتالي لو في بكتيريا ضارة في الأمعاء تقل مع استخدام بذور الشيا. بذور الشيا بتحسن على عملية الهضم. بذور الشيا كويسة جدا وبتساعد انها تخسس. الناس اللي جسمهم مليان بتساعدهم انها بتخسس، لانها بتاخد حجم كبير في المعدة طبعا، وبتساعد على الشبع. يعني بتحسس ان الواحد كده انه شبعان. بذور الشيا بتقلل الالتهابات وبتمنع تكون الاملاح بالمرارة. مش بس كده وبس، بذور الشيا برضو بتدي نضارة للبشرة. بس نراعي يا جماعة اننا منكترش من استخدام بذور الشيا، يعني معلقة واحدة كبيرة بالكتير في اليوم زي ما وريتكم كده. ليه؟ لاننا لو خدنا اكتر من معلقة كبيرة هتعمل عسر هضم بقى، وهنخش في مشاكل في الامعاء وتعمل امساك والكلام ده. فهي اقصاها معلقة كبيرة في اليوم على كوباية مية او كوباية لبن. غير كده ما نكترش. ممكن نقلل من المعلقة تبقى نص معلقة تمام، لما ما نكترش عن معلقة عشان ما يحصلش معنا مشاكل. وبرضو نراعي اننا نقلبها كويس لما نيجي نعملها، نقلبها كويس تمام ونسيبها نص ساعة، ونشرب مية على مدار اليوم. ديت حلوة. المية طبعا مفيدة، لازم نشرب مية، بس برضو لما نراعي لما ناخد بذور الشيا ما ننساش ان احنا نشرب مية عشان ما يحصلش عندنا مشاكل في الهضم. كل دي فوائد بذور الشيا، بس برضو لها اضرار، واضرارها بسيطة جدا. يعني ايه؟ الناس اللي بتاخد دواء لسيولة الدم ما تاخدهاش عشان غلط، لان لو خدناها واحنا بناخد دواء السيولة غلط. بذور الشيا برضو ممنوعة على مرضى ضغط الدم المرتفع والمنخفض. فياريت الناس اللي ضغطهم عالي او واطي ما ياخدوش برضو بذور الشيا. بس كده، هم دول الناس اللي ممنوع عنهم انهم ما ياخدوش بذور الشيا: مرضى السيولة ومرضى ضغط الدم. تمام كده. قلنا ما نكترش منها، هي معلقة كبيرة في اليوم ناخدها على كوباية مية. ويفضل اننا ناخد بذور الشيا الصبح، يعني طبعا ممكن ناخدها قبل وجبة الفطار او بعد وجبة الفطار. تمام كده. ونشرب مية على مدار اليوم.
وان شاء الله كده تبقوا في احسن صحة واحسن حال يا رب، وربنا يحفظكم من كل سوء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.